السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين. في بداية الفيديو كده، اللي مشتركش في القناة ينزل بسرعة يشترك واعملوا لايك وفعلوا الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد. النهاردة بقى هعمل ورقة لحمة. معايا هنا كيلو لحمة، معايا هنا بهارات، زنجبيل، فلفل اسمر، جوز الطيب، قرنفل، حبهان، قرفة، ورق لورا، ومعايا بصلتين وطماطمتين مقطعهم كده، ومعايا هنا زيت. انا في ورقه اللحم بحب اسلقها الاول، يعني نص سلقه كده، وبعد كده احطها في الفرن. تمام، بتسهل عمليه التسويه شويه. هبتدي بقى هنا، هروح بقى على البوتاجاز عشان نشوف هعمل ايه فيها. هشوحها الاول. هنا بقى هحط الزيت، حبه زيت كده كويسين. تمام، وبعد كده هدي صدمه كده للحمه. هبتدي اقلب. انا هنا معليه النار. تمام، هنزل بالبصل والطماطم يتشوحوا برضو معاها. والبهارات هنزل برضو كله. البهارات لما بتتشوح بتدي ريحه جميله قوي. هي مش هتاخد وقت معايا لان هسويها نص سوا، انا مش عايزاها سوا كامل. بالشكل ده. اول بس ما تاخد لون هنزل عليها بميه سخنه. كده بقى كانت اتشوحت حلو، لونها كده بقى جميل بالشكل ده، والبهارات ريحتها تحفه. هبتدي بقى انزل بالميه سخنه. اديها تقليبه بس خفيفه كده. طبعا احنا مبنزودش ملح دلوقتي خالص. بالشكل ده هسيبها بقى براحتها تستوي، تقعد لها مثلا ساعه، مثلا ساعه الا مش اكتر، لان هي طازه، انا جايباها امبارح، فمش هتاخد سوا كتير معايا. وكده كده عايزاها تستوي يعني مع الخضار بقى اللي انا هحطه في ورقه اللحمه نفسها وفي الفرن. تمام، رجعت لكم بقى تاني. دلوقتي خلاص اللحمه كده كان بقالها ساعه بالظبط. انا مش عايزه ازود اكتر من كده. دلوقتي بقى معايا الخضار اللي هحطه. معايا هنا خضار مشكل. تمام، هو فروزن. بسله وجزر وفاصوليا. معايا فلفل الوان، طماطم، بصل، كل ده مكعبات كبيره عشان ما تتهريش مني، بطاطس وبروكلي. الخضار اللي انتوا عايزينه، عايزين تحطوا كوسه، عايزين تحطوا بتنجان، بتنجان رومي، عايزين تحطوا مشروم، اللي انتوا حابينه يعني وعايزين تحطوه حطوه، مفيش اي مشاكل. دلوقتي بقى معايا هنا الصينيه اللي هعمل فيها، اللي هسوي فيها. هبتدي ابطنها بقى بفويل. ابتدي افتحه كده،
كده. وهحط ورق زبدة عشان الخضار ما يلزقليش في الفويل او يتحرق. ورق الزبدة هيحافظ على انه مش هيتحرق يعني كده بالشكل ده. ابتدي بقى انزل بالخضار. الخضار اللي انتوا حابينه يا جماعه، الخضار اللي انتوا حابينه كده. ابتدي بقى انزل بزيت رشه كده خفيفه، بس عشان ايه الخضار يبقى يلمع كده مبخر كده. ابتدي بقى انزل بملح، احط برضو حبهان، كام واحده كده، القرنفل برضو يعني كام 3 كده ولا حاجه، مش اكتر كده. حلوه قوي. وفلفل اسمر كده. وهبتدي بقى اقلبهم سوا تقليبه كده حلوه. انا كده اديتها تقليبه حلوه. هبتدي بقى انزل باللحمه. بص اللحمه شكلها بقى عامل ازاي، شكلها بقى تحفه. انزل بقى بكل حاجه، البهارات اللي فيها، بالبصل اللي احنا كنا سلقينه معاها، انزل بكل ده كده. ريحتها حلوه قوي، حلوه قوي يعني. البهارات تحفه مع التشويح اللي احنا اديناها لها كده. تمام. ابتدي بقى اغطي. طبعا انا سايبه الفرن شغال كده. انا بعمل الخطوه دي عشان تكمل سواها جوه، يعني بغلف كده عشان تكمل سواها جوه في الفرن. هغطي الجزء ده برضو بالعرض كده. بالشكل ده. ونص ساعة بالظبط وهطلعها اوريكم شكلها. انا مش عايزه اقعدها اكتر من كده، هي نص ساعة حلوة قوي عليه، لان اللحمة انا مقطعاها صغير عشان ما تاخدش سوا. وكمان حوار السليق ده برضو هيقلل كتير. انا بس مدخلاها عشان الخضار بس يستوي، يعني الخضار بس يعني ياخد لسعة الفرن كده بس. وهما تطلع هوريها لكم عامله ازاي. بصوا بقى بقت هنا كانت استوت. الريحه خرافه والله، الريحه وهميه. بصوا استوت ازاي، بصوا اللحمه تحفه، والبطاطس استوت، والبروكلي كله استوى، كله ريحته تحفه وجميل جدا. بصوا شكلها. جربوها بالطريقه دي تحفه وهتعجبكم جدا جدا جدا. وما تنسونيش بقى باللايك، واللي مشتركش في القناه يشترك وتفعلوا الجرس، واستنوني في وصفه جديده ان شاء الله. مع السلامه.